موقع شنغن نيوز دار إحصائيات لسنة 2024 على الدول اللي دافع فيزا باش تدخل l'espace شنغن، وكانت الجزائر في المرتبة الأولى. Algeria is the first. وكيما كامل على بالنا، كي تدفع فيزا تخلص les frais من 70 حتى ل 80 اورو. كي جمعوا les frais تاع الناس اللي دافعين فيزا تاع عام complet، لقاو الجزائر حطمت رقم قياسي بمبلغ 46.3 مليون اورو. chiffre مش normal، 46.3 مليون اورو مخلصينو les Algériens في les demandes de visa. وكيما كامل على بالنا، كي دير demande de visa يقدروا يعطيكوا الفيزا ويقدروا ما يعطوكش. كي ما يعطوكش، les frais هادوك راحوا عليك. كي داروا الاحصائيات لقاو الناس اللي رفزوا لهم الفيزا المبلغ تاعهم 15.7 مليون اورو. هادو شغل داتهم l'Europe هكيك بدون اي مقابل. بمعنى اخر، شعب قادر يخلص ملايين دولارات غير باش يخرج من البلاد هذه. السؤال المطروح: علاه الشعب كامل حايب يخرج من البلاد؟ اعطونا رايكم في التعليقات. السلام عليكم.